أول مرة مرض الفيروس منتشر وما عندي أي مرض، ولا هلأ مريضة؟ ما بحسن أجاوبك إلا إذا حيرت. مرة قلتي لي بلغم أصفر، مرة قلتي لي سعلة واختناق. قلت لك لازم تعملي دراسة شو عندك مشكلة بالصدر، صورة صدر وأشعة مقطعية حتى نجاوبك يعني. تمام. هلا في حالات مزمنة، في بعد كورونا بصير مرض مزمن يعني، كورونا مزمن بسام. الكورونا المزمنة بتسوي تعب عام، بتسوي اضطراب، يعني تغيم شوي ضبابية، ممكن تعمل ضيق نفس، سعلة بسبب تليف يعني. هاي